هون مثل ما عم بحكي، هون الجبال وهيك في الجبال هونيك. خلينا نفوت نشوفها من جوا. والله مساحتها حلوة من جوا، كل ما كانت كبيرة بدها. والله الصالون واسع. لا الصالون واسع واسع. عندنا الأرضي مطبخ. المطبخ مفتوح على الصالون هيك. حلو. حمامات. يعني عرفت شو، ازاز double. احنا عاملين الواجهة بانوراميه بس قاطعينها مشان قاطع شكل الفيلا. مشان شكل الفيلا. اها، بس انه فينا نعملها انه مثلا كلها بانورامية طبعا. شايفين؟ كلها خضار، كله بيطلع بصير خضار قدامكم. الجبال كتير حلوة. شو هاي؟ هذا كله صالون، ما في شيء هون. هون تنظيم على الدنم ونص حصرا. الدنم ونص ما بيمشي. تحت الدنم ونص ما بيمشي. حلو. فوق كم غرفة فوق؟ تحت؟ هي لكن تحت في. وين تحت؟ تحت في ابو. في أبو. تحت بتكون. ايوه. في إيه، في بيخافوا عندك يناموا تحت الارض. ها؟ هاي غرفة، okay، غرفة الاهل هاي بتكون. في غرفتين برا للناطور وللشوفور. حلو. في غرفة ناطور برا كمان، إيه، ما انتبهت لها والله. وهاي الدرج. هلا هو الدرج، تعمل الدرج برا. تأكيد مجال زرك. إيه، إيه. مزبوط. وعريض الدرج يعني فيه شي متر وعشرين هان تقريبا، ها؟ متر وثلاثين. متر وثلاثين تقريبا يعني. لك شيت كنا صرنا تحت ودانا المونديال. لسه في لفوق، فوق اكيد فوق بينعمل فوق شيء. السطح لسه بيطلع لك طابق ارميدي فوق. ايه فيك تعمل. هون في غرفة، هاي الغرفة واسعة. بسم الله الرحمن الرحيم، شو اطلع لي هون؟ هذا الكون؟ لحاله. في إلها بلكونة هون، بلكونة صغيرة. كل شو في؟ والله شوفوا يعني، ها غريبة هالشيء اللي ببالي. وهلا بخبركم شو موضوع السقف العالي بهاي المناطق. هاي هون بينعمل قعدة كمان. هي موزع، عندنا جناح هون، جناح هون. This is a ايوه حلو. طبعا كلهم شرفات. كلهم لهم حمامهم. بس مو الحمامات صغيرة شوي؟ خاصة. الحمامات مو هذا حمام، في شي حمام كبير؟ ايه طبعا، هلا هذا اصغر واحد فيهم طبعا. يعني بدك حمام مثلا اذا حب واحد يحط جاكوزي فيه، يحط كذا، يكون واسع. هاي الغرفة. هذا الحمام. إذا عملنا له هون راح تصغر ال مختارينها شرقية مشان. ايه ايه، هاي بلكونتها واسعة. هي الواحد انه بيتنور، بما انه هلا هون انا بيتنور بيشوف مشان بعدين يعمل حسابه، ومنه بيتنور بالاسعار بكل شيء. في غرفة بدها اسانسير، بدها بدكم منيح هلا تعالوا منيح اللي قادر. وهذا السطح في واحد يخلي يعمل فوق الماستر ويعمل مثل ما بده، الجاكوزي ولا غير. يعني هذا الطابق كله مثلا بيكون للماستر مع قعدته مع كذا مع هيك، وكمان لسه في فوق يعني في اسانسير بتطلع. ما مسموح. طابق والسطح بس. طابق طابق هو هذا الطابق بيعمله، وطابق بس السطح في يعمل واحد عليه كمان قعدة وكل شيء. ما زال في اسانسير وفي منظر احنا بتعملوه ارمي. بتعملوه ارميدي مثل هيك قصدك بتعملوها. هلا بنلاقي له حل هذا. شايفين ما شاء الله اطلالته كثير حلوة. على فكرة الموقع جدا رائع، الموقع كثير حلو، كثير حلو، كثير حلو موقعه، وما في شيء يسكر عليك يعني. لا ما في شيء يسكر قدامك ابدا، ما في شيء يسكر قدامنا. ليكو هاي ارض محددة بكونوا بدهم يبلشوا فيها يعني. لا انا مسكر ولا حتى مسكر على هداك انا. لا والله حلو على العظم، بصير راح بياخذ طلبه. هونيك بالفيلا اللي شفتها في عمودين جايين بنص شو اسمه يعني قاتلين. هون شوفوا هون، هون انا مبعدهم، هون مبعدهم هون. يعني هون مثلا هذا هون فينا مثلا ما نعمل غرفة، اذا حبيت مثلا ما اعمل غرفة نوم تحت، يكون كله كله صالون. يعني هون مثلا المطبخ هيك، عرفتوا شو؟ او هون بنعمل مطبخ مفتوح. هاي واجهه، بنعمل هاي واجهات بانوراميه هيك. ها؟ اي النص بنستغلها بشمونيه. هاي الشمينيه بتطلع هون، هاي لانه هون البرد بده حطب، بده صوت الحطب وبده. شوفوا المساحة. طبعا هاي دنم، مو دنم ونص، دنم و100. دنم و100. ايه شايفين المساحة اللي هون بينعمل هونيك المسبح، او فينا نقربه او لا، بس هو يفضل يكون هونيك بعيد شوي. ايه، وفيك فينا واحد يعمل كذا شيء. حلوة حتى شكلها، تعالوا شوفوا شكلها من برا. شايفين هذا شكلها من برا، لسه ما ملبسة حجر، ما ملبسة شيء. في يا اخي، في اراضي حلوة، في كثير حلو شكلها. هاي بس تتلبس حجر وتتزبط. هلا سؤال، ما عاد فينا نعدل، نكبر او نعمل شيء؟ ما فينا. فينا نكبر، نجي لهون شوي، بس هيك بدنا، شو بدنا ننزل. لا، ما في داعي ننزل. هلا بيت الدرج اكيد منيحة بدها. ايه، بيت الدرج لانه صواب يعني، بس هونيك فينا نطلع. فينا نمد لهون غرفة لهون. ايه لا، مو ما راح مد غرفة، انا بدي اكبر الصالة. يعني انا مثلا لو بدي اطلع هيك لهون، يعني شيء 3، شيء مترين ونص. ايه، باستطاعتنا. فينا، ها؟ منضيف عمودين، عمودين بتطلع. ايه، بتصير هيك. بالنسبة للسقف العالي وهيك، هون مناطق هاي صعب تدفى. اذا كبرت ما راح يدفى البيت. فعم يقول لي اني بس طلعت، عم ينصحني نصيحة انه انت كلامك انه ترفع السقف كتير، هاي المناطق ما بيعود في شيء بدفيها، لا شوفاجات ولا شمينيه ولا شيء. فوق كم غرفة فوق في ابو؟ فيك تقطعهم 4 وفيك تقطعهم 3. لا، خليهم مثلا 3، انه الواحد شو بده؟ 3، غرفة بنات، غرفة صبيان، وغرفة في فوق. فينا نطلع لسه فوق، ها؟ بشي ولا ما مسموح؟ مسموح؟ نشتغل، ايه، نعمل بيت درج لفوق. بيطلع لفوق، okay. لا، خليها 3، لانه ما نحن ما في هالمساحة، فنحن رح نكسب فوق، نعمل الماستر فوق، فصار عنا في مساحة. عرفت شو؟ لانه مساحة العمار ما أنا كبيرة، يعني حرام هدول تعملهم 4 غرف، بيطلعوا مثل علب الكبريت. غرفتين وعامل تراس هون. التراس. يعملهم 3، كمل التراس لهون، بقعد بزرع. انت عامل تراس، بنخلي التراس فوق. خلي التراس فوق. ايه، هون وحدة، 2، شايفين؟ وحدة، 2. حمامات وموزعات. يعني غرفتين هيك بهالحالة. غرفتين وبوفيه وحمامات بس. غرفتين. إذا بلا التراس 3 بتنعمل هون غرفة. التراس بنعمل 3 هون وبطلع التراس. مع بلكونة صغيرة. بالضبط. مع بلكونة هون، وحدة، 2، هون وحدة مع بلكونة صغيرة. يكون مواجه المسبح، وشايفين المساحة من فوق. يعني حلوة، حلوة والله. وفوق بيكون الأبوين، بيطلع لفوق بكسر جري. في هاي أكبر شوي. في هاي كمان أكبر شوي. هديك كمان لألك؟ هي كيف تصميمتها؟ العمدان جايني بنص الصالون، لا خليني على هاي. هذيك كمان فيها عمود واحد، بس هذيك الفرق تبعها الدرج صاير داخلي، بفوت للفيلا بعدين بتطلع على الدرج. فهمت عليك. يلا خلونا هلا نروح، بدي اروح على حمص. تنورت شفت، بس هي بدنا نحكي فيها. هي هلا شايفين هاي الاطلالة تبعها هيك بتكون، ما في شيء، ما في شيء سكر واحد عليه. هون كمان ورانا جبال، كمان ورانا جبال، حوالينا خضار، ونحن بنعمل خضار. شو بتكون شايفين؟ هاي كلها مضايا، ها؟ كلها مضايا، هاي كلها مضايا بالشام. الله يهني اصحاب هالبيوت هاي، والله بيوت حلوة، حتى لو شقة بهيك اطلالة بتسوى الدنيا. هيك بتشوف في الصبح هيك فنجان القهوة ولا كاسة الشاي ولا الفطور. ها؟ عندي بنهايات الشقة فيها احلى من هيك كثير. والله انت بدك نزلة لحالك، لازم اجيك نزلة لحالك انا، بس على تواصل ان شاء الله. عمي وين اخذ هالفلين معك؟